How to make an admin to your Facebook group by mobile and by computer. يعني ازاي تعمل ادمن للجروب على الفيسبوك عن طريق الموبايل او الكمبيوتر. First by mobile. اول حاجة بالموبايل. Go to your Facebook group. اضغط على كلمة مجموعات اللي فوق دي. ماشي. بعدها خش على مجموعاتك your groups. اختار المجموعة اللي انت هتعمل لها ادمن. choose the group you want to make an admin. هنختار دي مثلا. ماشي زي ما انتم شايفين كده. هتضغط على الثلاث نقط 3 dots beside members. هتضغط على الثلاث نقط دول كده. ماشي. وتختار من هنا الشخص اللي انت هتعمل له كادمن. ماشي. هنختار مثلا اي شخص زي اسيد سامي دي. نعمل لها كده. وتختار بقى ان انت add as admin add as moderator. وتختار اللي انت عايزها add as admin. اوكي. دي الطريقة بواسطة الموبايل. This is the way by your Android or mobile. اوكي. تعالوا نروح للكمبيوتر. Let's go to by computer. How to make an admin by computer. ازاي تعمل فيسبوك جروب ادمن على الكمبيوتر عن طريق الكمبيوتر. باي يور كمبيوتر. هتروح للجروب. جو تو ذا جروب يو وانت تو ميك ان ادمن. هتروح للجروب. هتدخل على الجروب اللي انت عايز تعمل لها ادمن او مشرف. ماشي. وتضغط على كلمة مور. بريس مور. ماشي. هتضغط على كلمة مور وبعد كده ممبرز الاعضاء. وبعد كده هتختار العضو اللي انت عايز تعمل له choose the member you want to make an admin. وتضغط على الثلاث نقط. ماشي. وتعمل add as admin ان انت اضافة كادمن للجروب. وهتبعت له انت كده الدعوة.